هذا المطر عندما ينزل على الأرض، هذه الأرض تكون جافة، فهناك ظاهرة هي اهتزاز ذرات التراب ونموها. يعني تصوروا أن التراب يمكن أن ينمو 10 أضعاف حجمه بسبب الماء، هذا فقط في التراب. لذلك الأراضي الجافة كما نرى أمامنا نراها مشققة وتحدث فراغات كثيرة بينها. عندما ينزل الماء تبدأ هذه ذرات التراب بالاهتزاز ينمو هذا التراب، يكبر حجمه. الله تعالى قال: وترى الأرض هامدة، أي جامدة خاشعة لا حياة فيها، فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. سبحان الله، فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. سبحان الله، يعني هذه عمليات فيزيائية دقيقة تحدث في ذرات التراب، تحتاج إلى مجاهر إلكترونية لنراها. كيف جاء بها القرآن؟ يعني هذه كلها دلائل أن هذا القرآن لا يمكن أن يكون كلام بشر، بل هو كلام رب البشر تبارك وتعالى.